السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن وعبودي 28. رجعتكم فيديو جديد. طبعا هلا هذا الفيديو حقلكم كيف بدأ تلعب مثلا انت واخوك او انت وصاحبك ماينكرافت وانتوا قدام مثلا قدام بعض. بس طبعا اول شي مشان قلت لكم شرحت لكم انا الفيديو اللي قبل هذا كيف انكم تنزلون العاب بلاش. هي برجع بقول لكم من هذا برنامج موبو جني. هذا برنامج موبو جني بتنزلوه وبتكتبوا اسم اللعبة واي لعبة بتطلع لكم عندكم اياها ببلاش. بس في بعض الالعاب بنقاط. لعبة ماينكرافت ببلاش مو بنقاط، حتى بلا نقاط. اول شي بتدخل على اللعبة، لازم يكون اخوك او قرايبك. انا هلا معي اخي. السلام عليكم، معكم عمر او Games Station. انا اخوي عبد الرحمن او ابو شو اول شي بتدخلوا بتحطوا new اي عالم اي عالم اي عالم اي عالم، يعني بتحط world. بس طبعا لازم تكون انت وصاحبك لاقط نفس الواي فاي، يعني نفس الشبكة، ولاقط كمان بنفس الاصدار. هي اهم شي. انا هلا بدخل على العالم او لحتى ارجيكم. وقفوا، انا هلا حخلي اخي يدخل على العالم وارجيكم شو بيطلع عندي. انا هلا يلا. طبعا انتوا بس تختاروا اذا بدكم اياها survivor، يعني في وحوش ولا بلا وحوش. هلا اخي دخل العالم، طلع عندي، طلع عندي، بدخل معه. هي طبعا بتلعب من 1 ل5. ليكو ليكو، بس المشكلة ما في ضرب، ممنوع تضرب، يعني ممنوع تضرب يلي معك. عمر لا نهائي طبعا، يعني حاط تقدر تحط عمر لا نهائي، انت تقدر تطلع creative او survival. طبعا احنا هلا طايرين. عمر، ايه كل واحد يبني بيت صغير. okay، ونقصهم، مو بيت مثل القلعة. قلعة؟ قلعة وين؟ بقول لك املى عشب. استنى شوف. يلا بس لحتى اجيب تبني كيف ما كان، تبني يعني بس هيك. طلع لي يا عمورة. عمر، ايه هيك ايه. okay، انت بني بوشي، بس ابني كيف ما كان، بس هيك صغير بدي العب انا وياه اسهم. okay، عشان نرمي على بعض طبعا. انت شو عم تعمل عمورة؟ ابني هيك. كيف؟ هيك. طب بعد لي ارمي، بعد لي بعد. كسر اللي بنيته انت، كسر اللي بنيته. كيف كسره؟ تكبس عليها. هذا اخي اول مرة بيلعب ماينكرافت، وانا ما بلعب تاني. انا اصلا ما بحب وصح. ماينكرافت. وشباب اذا بدكم نزلكم كيف تلعبوا اونلاين كمان بنزلكم اياها اذا بدكم. وكمان ننزل كيف يعني تلعب. اذا بدكم يعني اذا بدكم شرح كيف تلعبوا اونلاين، الطريقة سهلة جدا، الطريقة ما بدها شيء ابدا. اذا بدكم بنزلكم اياها. يلا عمر، شو عم تعمل انت؟ انت وينك؟ وين؟ اكيد بدي يكون بوشك. هذا اخي مو اول مرة بيلعب فما بيعرف لسه كيف يكسر. روح لهنيك عمورة، لعند المملة تبعك. ايوه، اللي بوشك. هذا هذا. okay، هذا معي. ايه سمعت لك يعني. okay شكرا. هذا. انت وين مبناك؟ انا بوشك. هو المشكلة هي في انا ما في عمر. لا، واذا بدكم كمان نصير نلعب ماينكرافت. يلا عمر بلش. 1 2 3. ما جبتك. ايوه اطلق سهم. بضل كابس. عم بضل كابس. تمام. طبعا شباب والله كتير شكرا لكم، وصلنا ل20 like بيوم واحد. نحن هلا 20 like بيوم واحد، شكرا كتير لكم. 20 مشترك بيوم واحد، واللايكات كمان والله يعني الحمد لله بيوم واحد يعني وصلنا ممتاز ب20، 20 مشترك بيوم واحد، ممتاز. عم جيبك؟ هي أكبر مشكلة بهاللعبة إنه ما بتعرف إذا عم يجيبك ولا لا لما تكون بتلعب creative، لأنه ما في عمر. شباب أنا حنزلكم هلا كيف تلعبوا أونلاين مشان ما نضل ننزل أكثر من فيديو، لأنه اليوم ترقبوا في فيديو، بدي أنزل فيديو كثير حلو. okay هلا بتطلع. لما إذا بدكم تلعبوا أونلاين تدخلوا أول شيء الإصدار، أنا هذا إصداري 0.16.1. تدخلوا أول شيء على play new، في هي كلمة adventure، تدخلوا عليه داما الاسم، حط حي الله اسم بدك اياه. يعني مثلا انا ححط اسم اسم حي الله اسم بدك اياه. يعني بقدر احطها. وال IP بتحط لازم هذا CG.LBCG.net. شباب صوروا هاي الشاشة عشان تحفظوه. تدخل بتحط add survive create world، عالم عادي، تطلع منه، تدخل تنتظر شوي لحد ما يطلع. والله ما ادري يمكن نسيت انا مو .net CG.LBCG.com. الاسم بتحط بدخلك على العالم عادي، بتطلع منه. والله غريب ليش ما بتاي. هو انا مشتغل واحد لانه النت ضعيف، اثنين لانه ما الاصدار مو منيح عندي، ما عم بعرف انزل الاصدار المنيح لانه التابلت تبعي مو حديث كتير. بس يعني انتو كمان بكتب لكم الرابط تحت الفيديو. يلا.